اول حاجه، السلام عليكم. انا الصراحة انا بدوري ما عمركش بغيت ندخل الصحافه، ولكن بدينا كنشوفوا الصراحه، ولينا كنشوفوا الظلم، الظلم بعينيه. وحنا سيدي فوق ارضنا، حنا ضيعونا، ريبوا لينا ديارنا، قالوا لنا 3 شهور 4 شهور هذا مشروع ملكي، رحبنا به، مرحبا، المشاريع الملكية نساندها بقلبنا بجوارحنا بدمنا برواحنا، تنساندوا المشاريع الملكيه. ولكن ملي كنشوفوا دابا السلطات، حنا بغينا نعرفوا هاد X ولا Y، ولا كيسلط علينا استدعاءات والمحاكم. حنا ماشي ديال هادشي، حنا ماشي ديال استدعاءات. السبب غير معروف. واش اسيدي هاد الرايه هادي اللي هازين، واش الراية ديال بنما، بنغلاديش؟ هذه رايه ديال المغرب، صوره ديال الملك سيدنا نصره الله هي اللي عندنا، وتهنئه ديال مولاي الحسن حفظه الله. واش هذيك تحريض او شي حاجة ماشي خارجه القانون؟ حنا مع القانون. ها انت الله يجازيك بخير، غير رجع شوية الكاميرا اللور، شوف الطريق وشوفنا فين حنا. حنا في ارضنا، وهاد التراب هذا اللي كان تينطق، هاد التراب الا كان تينطق يقول لك شكون حنايا. اما باش يبدا يدير لنا في ابتزازات، بدا يعتقل واحد بواحد، هادشي ما تنقبلوش وما تفصيله. هما بغاو، انا عارفه اشنو وراء هادشي، وراء هادشي انهم بغاو يستفزونا باش نديروا شي ردة فعل ويوسخوا صورتنا مع سيدنا. وحنا صورتنا مع سيدنا مزيانه، حنا الاعتاب ديال الشريفة ديال سيدنا. اما باش يجيو بقى ينتقاو بواحد بواحد، الا كنتو غادي تعتقلونا اعتقلونا كاملين، ديونا كاملين، كاع اللي طالعين في اللائحة ديوهم. علاش هاد الناس يدافعوا على حقهم فقط؟ حنا عندنا حق، اعطيونا حقنا اول حاجة. تفضل. الطلب ديالنا حاليا يخرجوا لنا اللائحه. حنا تسنينا، قال لك 3 شهور، اسيدي عطينا عام، ما عمرنا خرجنا. العيب وعار يكذبونا، الا كنا خرجنا قبل عام يكذبونا. داز عام، داز المسطره. حنا مع القانون، حنا مع سيدنا، مع التنميه، مع القانون، مع اي حاجة. داز العام ما كان والو. واش غنبقاو نتسناو؟ الناس مشرده، الناس ما عندهاش المحلات، الناس عايشه في الكراجات. راه لا يعقل، راه دمنا نشف، راه كنا نبكيو الدم نبكيوه. نقول لك بصراحة، كنا نبكيو الدم نبكيوه. هادشي راه ماشي معقول. ولكن باش توصل يبداو يعتقلوا بواحد بواحد، حنا راه ما دايرين والو. هاد الناس هادو من الطف خلق الله على وجه الكره الارضيه. ما عمرنا، انا نهضر على راسي، ما عمري وصلت للمحاكم، ما عمري وصلت كوميساريه. الا بغاو هذاك X، هذاك السلطه، هذاك المسؤول X، الا بغى يوسخ لي راه يمشي دابا يدير السجل العدلي، يلقى صفحتي نقية. الا بغاو يوسخوا لينا صورتنا، حنا بخرجنا حاجة وحده هي حقنا، عطيونا حقنا. العيب وعار شي واحد هنايا، عطيونا حقنا، ما تبقاوش تشوفونا هنايا. حقنا هو تخرجوني اللوائح في اقرب وقت، هذه اول حاجة. ثاني حاجه، عطيونا التعويضات ديالنا كما عطيتو الناس اللي قبل منا. راه من الرباط، من هذا شبانات، زرارة، بير قاسم، المشروع ولا نطاع. علاش جيتو حتى لهاد المحل هذا ودرتوا لنا التعكسات هذه؟ شكون هذا المسؤول هذا؟ بغينا نعرفوا فين كاين المشكل. قلنا فين كاين المشكل، بغينا شي مسؤول كبير يجي لعندنا، هذا هو المطلب ديالنا. اما الناس هادو ديال القوات المساعده، مع احتراماتي ليهم، الناس غير معذبينهم. حنا شي غا بوليسي، شي غا واحد، ها واحد رجل امن، احنا قادين شغلنا، منظمين. حنا راه ماشي فوضويين، وما يخسروش لينا الصورة ديالنا مع سيدنا. حنا راه الناس مسالمين، ولا وقعت شي حاجة راه ماشي حنا المسؤولين عليها، هما اللي مسؤولين عليها، غتجي من عندهم. اما حنا مسالمين. مطالب، اولا انا بغيت نفهم علاش العسكر، واش حنا خارجين سياسيا ولا دي حاجة عاديه؟ يعني علاش العسكر معانا في هذه البلاصة هذه؟ ما فهمناهاش. او ثاني حاجه، حنا خارجين هنا غير باش نطالبوا بالحقوق ديالنا. oui، انا من سكان الودايه، انا وديه، oui. بغيت حنا الخروج ديالنا هو اننا كنطالبوا بالحقوق ديالنا. حنا ناس مسالمين، حنا ناس واقفين دايرين وقفه، مش comment dire، يعني مش مظاهره، oui، ف oui، مش مظاهره. حنايا كنطالبوا بالحقوق ديالنا، تنطالبوا انهم يعوضونا، OK، تنطالبوا بانهم يعوضونا في الحقوق ديالنا اللي هما خداوها، يطالبوا في الارض ديالنا اللي هما سلبوها لينا، اللي هما comment dire سرقوها لينا، يعني كتسمى سرقه، سرقه اراضي. مادام ما عطيتوناش التعويضات ديالنا، donc انتم سرقتوا. ومن فوق هادشي جايبين لينا البوليس والعسكر باش تخوفونا. حنا ما تنخافوش، OK، حنا ما تنخافوش، حنا واقفين هنايا، واخا تسجنونا، واخا تاخذونا واحد واحد، حنا واقفين هنايا ومناضلين لغاية لما يعطيونا حقنا. وهذه الوقفة العاشرة، ونفس الكلام اللي كنشوفوه ونفس الكلام اللي كنطقوه. حنا تنطالبوا بحاجة وحده، اللوائح، ومن بعد التعويضات ديالنا ونمشيو بحالاتنا سلميين مسالمين بلا حتى شي حاجة. وحنا ما عمرنا ما درنا شي حاجة خايبة ولا مشينا للطريق ولا سدينا الطريق على الناس، ولا احنا تنوقفوا كما كتشوفوا نتوما. النيت الصحافة مواكبيننا من اول وقفه، مواكبنا الصحافة، عمرنا ما تحدينا الحد ديالنا، وكناديو بشعارات سلمية ما فيها لا عيب، ما فيها لا عار لا والو. لان هاد الناس شنو اللي خرجهم؟ خرجهم هو اننا جاو لعندنا، ريبنا ديورنا، امرونا باش نريبوا الديور، قالوا هذه التنمية، حنا ما نعارضوش التنمية، قالوا هذا قرار ملكي، قلنا مرحبا بالملك وبالقرارات ديالو، ما كاين حتى مشكل. قلنا لهم في حدود اش غادي تعطيونا تعوضونا وترضيونا؟ قال لك في حدود 6 شهور بالكثير. انا كنسمعها من مسؤول، 6 شهور بالكثير غتكونوا خديتوا المستحقات ديالكم وصافي ومشيتوا، الله يعاونكم. واللي بغى ديك الساعة يبني، واللي غيشري يشري، واللي غيدير شي حاجة الله يكمل عليه. كنا فرحانين وغاية الفرح، كنا ما كاين حتى مشكل، ريبنا ديورنا، ها الاراضي ديالنا اللي مورانا كلها ديالنا، كلها سكن ديالنا. اذا ريبنا مشينا تنتسناو اليوم غدا، اليوم غدا، داز 6 شهور تنتسناو. مني كدوز الشهور كنبغيو نتحركوا، كيقولوا نتسناو عام وشهرين. عاد خرجنا الارض هنا وقفنا ودرنا هاد الوقفة سلمية بدون نقاش، بدون غاض، بدون صداع. كنوقفوا كناديو بالشعارات، تناديو سيدنا، كنعيطوا لسيدنا وكناديو سيدنا، لان حنا فقدنا الثقة في المسؤولين. دابا حنا تناديو السده العالية بالله لامير المؤمنين، هو اللي كناديو، لان راه كلشي ما بقينا حتى واحد ما تجاوب معانا. واش حنا اليهود؟ حنا ماشي اليهود. على الاقل غادي تعطونا واحد الحوار، فتحوا لينا واحد الحوار، تجيو كي حنا دابا واقفين غيجي عندنا مسؤول يقول لنا ها انتم الهدايا راكم تعاملتونا معنا مزيان وما خصناش نجازيوكم هذا الجزاء الخايب اللي هو ان تنهزوا الجزاء اللي جازيتونا هو انكم تتعتقلوا واحد بواحد فينا باش غادي نوقفوا الاحتجاجات، باش نوقفوا هذه الوقفة. عليكم الاضافة خويا، هو كنشكروا الناس ديال القوات المساعدة على المجهود الجبار اللي قايمين به، وكنشكروا الناس ديال الامن بصراحة عمل نزيه. وهو السؤال، لماذا التنزيل الامني والقوات المساعدة؟ لماذا التنزيل الامني؟ التنزيل الامني ما كانش حتى في الترياب اللي ريبنا الديور ديالنا، ما كانش التنزيل الامني اللي كنشوفوا دابا، ما كانش، فهمتي؟ حيت حنا ما كانش، حنا كنا مسالمين في الترياب ديالنا، كنا مسالمين. واللسان ديالي ما بقاش يقدر يهضر في هذا الموضوع صراحة، ما بقاش كيديرها كاع الناس، كذب عليك. انا كنشوف الظلم اللي ولا كيتوجه لنا من السلطات المحلية، راك عارف المعني بالامر شكون في تماره هنايا، لا داعي باش نسميوه، نطيحوا له من القيمة ديالو، واخا هو طيح منا حشومه عليه. الوقفة اللي كنديروا حنايا كما كتشوفها الاخ الكريم راهي وقفه مسالمه، وقفه من حقنا، كينصها الدستور، وحنا كنطلبوا الحقوق ديالنا. حنا كنطلبوا من السيد الباشا يجي يفتح معايا حوار انا شخصيا، او هذا السيد يفتح معايا حوار شخصي، يسول شحال كاريه، يجي يسول شحال كاريه السيدة، او انا شحال كاري، والديا شحال كاريين. احنا 7 الناس، 8 الناس في الدار، في دار وحده، 2023 شهر 2. حنا كرينا قبل ما نريبوا الحوايج ديالنا، الناس كتكري باش تدخل تسكن، حنا كرينا الحوايج ديالنا فين نحطوهم، ولحد الان باقي كاريين المكازات الحوايج ديالنا، هاد المكازات، هاد الديور اللي كاينين فين نسكنوا حنايا، راه لا يعقل. كما الاخ الكريم كان انا كاري الدار 110، كذب راجل في عمره 78 سنة يكذب هذاك، وحنا باقي شبان نكذبوا. انا بقى لي والو في الامل، الدار اللي كانت تجمعني مع والديا تريبات، الهوية ديالنا شنو هي؟ ما عندنا هوية. الناس الاعتقالات اللي ولا كيتوجهوا من طرف السلطة النيابة العامة راه حشومه، ولا كيعتقلوا الاخوان ديالنا، تعتقلوا البارح هو البارح وبداو كيستدعوا. علاش الاعتقالات؟ علاش زعما؟ علاش الاستدعاء؟ علاش الاستدعاء؟ علاش؟ الا كانوا استدعاءات تكون استدعاء يكون السيد باشا او لا مسؤول في السلطة يتحاور معايا، اما الاستدعاء تصيفطني للمحكمة بالنيابة العامة. راه النيابة العامة، راه السيد وكيل الملك راه من une fois يوقف قدامه شخص راه غيدير ليه ال mise à jour، راه غيعرفوا ظالم ولا مظلوم، وعنده علم. النيابة العامة عندها علم في هذا الموضوع. شكون هما قبائل جودايا؟ تهدمات لهم، راه تما عندهم المعلومة. النيابة العامة راه عندها المعلومة ان قبيلة جودايا راه تهدموا لهم الديار ديالهم ما استافدوش. لا داعي باش تهبطني انا النيابة العامة وتساليني على الامن، توثق لي الصفة ديالي. انا راه معروف تماره، راه بن غانم معروف في تماره، راه ما عمريش قدمت لل commissariat، ما عمريش قدمت للمحكمة. السؤال الاخير هو انا السيد بغيت السيد باشا، بغيت سيد باشا. هذا التنزيل الامني اللي فيه التنزيل الامني يجي يحاورني انا، يحاور السيد شحال كان السي فلان، شحال كان السي فلان، يكونوا مساعدات حبيه. راه قلنا هذيك المرة في البرنامج في المباشر، قلنا يجي سيد باشا تحاور معنا. هاد الناس مالكم؟ اش خاصكم؟ تحاور معنا. لو كان قلت لك ديك المرة ناقش، انا قلت له كان واحد الدعم ديال 50% مثلا، انا ما غنجيش. القى واحد الدخل اللي غيعاونني على الكرا، ما غاديش غنجي نوقف انا. علاش يتحل الملف؟ طالما الملف باقي عنده مثلا 4 شهور، 6 شهور، نعطيهم حتى عام اخر، غير هو نلقاو حل جذري. راه حشومه، راه كنستنكروا هذا الموقف اللي ولا كتعرضوا ليه ديال التعسف، اللي حنا غادي ما نوقفوش. ما يمكنش. شنو هو الموقف ديالنا حنا هنا؟ علاش واقفين؟ راه انسان كيموت على ارضه، على بلادو، على ولادو، راه هو تا هو كذلك. راه المسؤول ملي غيلقى ارض ديالو كتمشي ليه، او لا دارو غتهدمت ليه، او لا ولدو قتلوه ليه، او ولدو سرقوه ليه، راه حشومه، ما غيجيش الغيره. وحنا كتشوف الارض هي مشات كاملة، الديور هدموا كاملين، والناس كاريين، والنقاش ما كاينش، الحوار ما كاينش.